قلت عمه شوكت نخلي الملاية؟ اقول لك، امس المولاية خابرتني، قالت اجيكم يوم الجمعة. هي عمه، شو نوزع للملاية؟ قول تسوي كعك وشاي. عمه، شنو الكعك وشاي؟ دنيا حارة. قولي تشتردين، هاي عاداتنا القديمة. عمه، راح اوصي محاسن يجيب لنا لحم، اسوي لفات كباب، وانت عليك العصير، شو تقولين؟ خوش، انا راح اجيب عصير من هذا ابن ام جبير، وراس الشهر اعطيه اياه. شو اسوي لك اذا انت تتفيقين؟ يا عمه، شنو اتفيك؟ هو غير ثواب من السنة للسنة. ولك نوارة، اهم شي توزعي لام جبير وام سعيدان. هي عمه، كلها انطيتهن. والله يا نسوان، حضرنا روحتن، خلنا نمشي يم بيت ام جبير. راية العباس تفرز بجفينك، راية العباس. اقول لك يمه، ريد نطلع للموكب انا وحميد. هي روحوا زعاطيطي، بس دير بالكم. العباس تفرز بجفينك، راية العباس تفرز بجفينك، ضرب حماي الحمي، خلها تجدح عينك، خلها تجدح عينك، خلها تجدح عينك، خلها تجدح عينك. يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، الجرح يا ليلك. يا هذا توزيعهم، النهار كله يطابة وطلعة وكل خيرياتهم، هذا توزيعهم جيل الطيبين. شوف نوارة، مو هالام جبير توزع كيك وشاي، انت ما رضيتي. عمه، شفتش النسوان شلون تحكي؟ شجاج، هو توزيع ثواب للحسين.